یا وصی الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند اشفع لنا عند الله يا وجيها اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله وقت طلب حاجت ها رو بخواهیم از خدا. اول خواستمون فرج امام زمانمون حجت ابن الحسن. اللهم عجل وليك الفرج، اللهم عجل لحجتك الظهور، اللهم عجل لامام زماننا القیام. خدایا اسلام و مسلمین رهبر عزیز و بالا مقاممون رو یاری بفرما. خدایا صحت و سلامت کامل، طول عمر با عزت به وجود نازنین رهبر عزیزمون عطا بفرما.